السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وروتين جديد ان شاء الله. كيف ما شفتوا البنات وكيف ما قلتوا لي نبقى نشارك معكم بحال هاد الفيديوهات حيت كيعجبوكم وكتقولوا لي كتحفزينا باش كنوضوا كنشقاو وما كيجيناش العكز. صراحة البنات باش نجيكم الصراحة حتى انا كيعجبوني بحال هاد الفيديوهات هادو. المهم بزاف البنات قالوا لي قولي لينا كيفاش، يعني كيفاش كتجمعي دارك، كيبقى لك الوقت ما كتكونش عندك الروينه. المهم انا غنقول لكم البنات شنو كندير وكيبقى ليا الوقت. اول حاجة كنديرها هي مني كنخرج من صافي كنوض من النعاس، اول حاجة كنديرها كنجمع البيت ديالي، ما كنخرجش منه حتى كنحي حتى كنجمعو ونقادو وندوز ليه الشطيطيبه وصافي كنخليه نقي ونخرج منه صافي. ما كاين صافي البيت ديالي صافي كنخرج منه كنقيه كنخرج منه صافي. كنمشي للبيت الاخر اللي حدا البيت النعاس اللي كناكلو فيه حيت جا حتى هو حداه، كنجمعو حتى هو كندوز ليه الشطيطيبه صافي. وكنمشي للصالون حتى هو نجمعو ونحيد الروينه اللي فيه، ندوز عليه الشطابه حتى هو، ندوز الشطيطيبه وسط الدار صافي. وكندخل الكوزينة، ديك الساعة كيبقى ليا غير الكوزينة، حيت البنات الكوزينة كنخليها هي الاخرى لحقاش الكوزينة كتشد اليد، ماشي بحال الدار غادي دوزي عليها. كيبقى لك الكوزينة صافي حالها ساهل. شنو كديري فاش كتكملي الدار كاملة وتجمعي الصالون، تجمعي البيوت اللي عندك، الحمام، كلشي، كتبقى لك غير الكوزينة صافي. لان الكوزينة ملي كتدخلي ليها ما تبقيش تخرجي، يعني صافي غادي تغسلي الماعن، تحيدي ديك الروينه اللي كاينه عندك، ومن بعد ديري الغدا. ولا شوف بالنسبة ليا انا ما كنفطرش حتى كنجمع الدار، هذه راه كلكم عرفتوها فيا. والصراحة البنات كيبقى ليا الوقت كيبقى ليا النهار، يعني ما كنضيعش الوقت ديالي. كيف ما شفتوا الصالون حتى هو جمعته صافي، غادي ندوز عليه الشطابو وغادي نخرج صافي. الا كان عندي شي تسياق ولا شي حاجة كندير نفس الطريقة ونجمعو كلشي وندخل الكوزينة نحيد الماعن، عادة كندوز التجفيفه وصافي كتبقى ليا الدار نقية. المهم البنات انا ما غاديش نطول عليكم لان الفيديو شارح راسو، ما غاديش نبقى نصدعكم بالهضره، نخليكم مع الفيديو. وكما العادة وكيف ما ولفتوني البنات ما تنسونيش من اللايكات ديالكم. شكرا بزاف على التعاليق ديالكم الزوينين وعلى الدعم ديالكم ليا، وانا فرحانة بزاف بزاف. يعني على الفيديو اللي قبل هذا تفاعلتوا معاه بزاف وطلعتوه ليا، شكرا لكم بزاف. عمرني ننسى الخير ديالكم، وانتم راه حباباتي وخواتاتي وكل شيء فيكم، كل شيء كل شيء. الهلا خطيكم عليا ورا بكم انا باش كاينه. وهذا الشيء اللي كاين البنات. وهنا هنايا صافي كملت كلشي ودخلت للكوزينه. دابا غادي نعجن وغنصيفط العجينة للفران، وعاده غادي نجلس نغسل الماعن وداكشي. المهم نتوما كملوا الفيديو ديال الاخر وكتبوا لي التعليق ديالكم، وشكرا بزاف ونخليكم مع الفيديو. ايوا البنات ها هي الدار تجمعات. الصراحة دابا عاد نجلس نفطر على راحتي. هاد الطريقة هادي معتمداها دائما، كندير هكا نجمع الدار عاد نجلس نفطر. كما شفتوا راه القهوة ديالي كطيب. ايوا ها هو البيت، بيت النعاس تا هو جمعتو مجموع، ما عندي حتى شي حاجة فيه. هانتوما صافي نقي، اصلا الدار نقية مسيقه. وهذا البيت اللي كنجلسو ناكلو فيه حتى هو مجموع. هذوك المانط اللي تيتغطاو بهم ملك وكبيره. الطبيله ديالي صافي. دابا غادي نجلس نفطر، نمشي دابا نجبد البانيني، نسخن شوية الخبز ونجلس نفطر. هانتوما ندير البانيني، نسخن الخبز صافي وغادي نمشي نفطر. وهي القهوة ديالي عاقول غير طابت، الطواجن وجدته باش ندير فيه الغدا صافي. والبنت اللي قالت لي ديري الماء في شي بانيو وشلي فيه، شكرا بزاف والله يجازيك بخير. وفعلا الماء راه نعمه، وانا درت الطريقة اللي قلتي لي، شكرا لك بزاف. فعلا حتى انا ما كنبغيش نضيع الماء، كنحس براسي قلبي كيضرني فاش كنشوف الماء كيتخوى بزاف. وهاد الطريقة هذه اللي قلتي لي شكرا بزاف، لهلا يخطيك اختي، وغادي نبقى دائما نديرها. وتحية لاي واحد كتب لي commentaire زوين، راه انا دائما كنقرا الكومونتيرات ديالكم كاملين. ايوا هادشي اللي كاين صافي. وهاد الكاس هذا جبتو لحقاش غنشرب فيه اتاي، قهوة واتاي. ضروري انا من اتاي، ضروري خصني نشرب اتاي. وسخنت الخبيز هو سخون، ها نتوما سخون صافي. ونجلس نفطر مع عيب بوحدي، جبت كيريه وحده وصافي غادي نفطر. انا بديت كنوجد الطويجين، ها نتوما شوفوا البنات، ها نتوما شوفوا البصله كيفاش ولات، ها كيفاش ولات، تولي ذهبية، تطلق واحد المذاق زوين في الطاجين. ودابا غادي ندير خيزو، انا درت الخطيرة ديالي وداكشي. ودابا غادي ندير العطريه وندير شوية القزبر ونسد عليه يطيب. كنشد العطريه وكنديرها في الزلافه، وما كنديرش فيها الزيت، غير الماء والعطريه، السكينجبير والخرقوم، شوية ديال التحميره والبزار، ايوا صافي. وهذا والملحه صافي، ونخويها هكا، تخويوها هكا باش ما كتجي تحرقش لكم لتحت هكا. وغادي ندير دابا القزبر ونرويه صافي ونسد عليه. ايوا البنات ها هو الطويجين ديالي من بعد ما درت ليه القزبر، درت العطريه والقزبر معدنوس قطعتهم درتهم من الفوق صافي. غادي نسد عليه طيب كيف ما شفتوا، كيجي المنظر ديالو زوين وكيشهي. دابا غادي نسد عليه طيب هكا صافي. وهاني جبت الخبز من الفران، شوفوا تبارك الله، شوفوا هانتوما، شوفوا مدلوك تبارك الله، هانتوما ها شوفوا جا محمر صافي. والغدا ديالي طاب غنحطو. ايوا هادشي اللي كاين. وها هو البنات الغدا ديالي طاب، شوفوا الطويجين كي جا صافي. وغادي نتغداو. الخبز اللي ديت الفران ها هو صورته لكم كما شفتوا. شكرا بزاف البنات كما درتوا في الفيديو اللي فات هذا، تفاعلوا مع هذا الفيديو وكثروا لي les likes والكومونتيرات، وخا ديروا لي غير الايموجي ولا قلوبه، المهم كثروا لي التعاليق. شكرا بزاف ونتلاقاو في فيديو جاي.